بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم صاد كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين اتبعوا ما أنزل إليكم من رب ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون وما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين ولنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين والفضل يومئذ الحق ومن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معيشة قليلا ما تشكرون ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فاسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين قال ما منعك ألا تسجد إلا أمرتك قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين قال انظرني إلى يوم يبعثون قال إنك من المنذرين قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين قال اخرج منها مذموما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منهم أجمعين ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما واريا عنهما من سوآتهما قال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكون ملكين وأن تكون من خالدين وقاسما إني لكما لمن الصالحين فدلهما بغرور فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة ونادوهما ربهما ألم أنهكما أن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين قال فيها تحيون وفيها تموتون منها تخرجون بني آدم وقد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليه آباءنا والله أمرنا قل إن الله لا يأمر بالفحشاء تقولون على الله ما لا تعلمون قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون فريقا كما هدوا وفريقا حقا عليهم الضلالة إنهم اتخذوا الشيطان أولياء من دون الله وسيظنون أنهم مهتدون يا بني آدم خذوا أيديكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين كل من حرم زينة الله الذي أخرج لعباده والطيبات من الرزق كل للذين آمنوا بالآيات الدنيا خالدا يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها ما بطن والإثم والبغي بغير الحق وإن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطان وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون ولكل أمة أجل فإذا جاء أجل لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون يا بني آدم مما يأتينكم رسل منكم يقصون عليهم آياتهم ومن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار فيها خالدون ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا وكذب بآياته أولئك ينالهم نصيب من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أينما كنتم تدعون من دون الله قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم إنهم كانوا كافرين قال ادخلوا في يوم من قد خلت من قبلكم من الجن والإنس من النار كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا داركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء يضلون فآتهم عذابا ضعفا من النار قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب ما كنتم تكسبون
إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في ذم الخياط وكذلك نجزي المجرمين لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين والذين آمنوا من الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة فيها خالدون ونزعنا ما في صدور من غل تجري من تحتهم والأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار إن كان وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا قالوا نعم فأذن مؤذن بأعينهم اللعنة الله إلى الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله يبغونها عوجا وهم للآخرة كافرون وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين ونادى أصحاب الأعراف رجال يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون أهؤلاء الذين أقسموا لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا هم تحزنون ونادى أصحاب الجنة أصحاب الجنة أفيضوا علينا من الماء يوم ما رزقكم الله قالوا إن الله حرمهما على الكافرين الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا واليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوا من قبل قد جاءت رسول ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء يشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون أن ربهم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على الجم يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره لا الخلق والأمر وتبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم ضربا وخفيا إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوا خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك يخرج الموتى لعلكم تذكرون والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي حبوثا لا يخرج إلا نكدا كذا نصرف الآيات لقوم يشكرون ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم قال الملأ من قومه إني لنراكم بضلال مبين قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم برسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون وجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم ينذركم ولتتقوا لعلكم ترحمون فكذبوا فنجينا والذين معه بالفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره وفلا تكن قال الملأ الذين كفروا من قوم إنا لنراكم بسفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح ناصحون من أواجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم فاذكروا إن جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم بالحق بسطا فاذكروا لا إله إلا الله لعلكم تفلحون قالوا جئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين قال قد وقع بي عليكم من ربكم رجس وغضب وتجادلوني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين فأنجينا والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في يد الله ولا تمسوها بسوء ويأخذكم عذاب أليم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبواكم في الأرض وتتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين قال الملأ الذين استكبروا من قومه الذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربي قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح إنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين فأخذهم الرجفة وأتبعوا في دارهم جاثمين وتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون النادم وغلوطا إذ قال لقوم يتأتون الفاحشة وما سبقكم بها من أحد من العالمين إنكم تأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مجرمون ما كان جواب قوم إلا أن قالوا أخرجوهم
من قريتكم إنه مناف طاهر فانجينا وأهله إلا امرأته كان من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا بالأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين ولا تقعدوا بكل صراط توعدون تصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغون عوجا واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة من كان طائفة منهم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين قال الملأ الذين استكبروا من قوم لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا قال بل كنا كارهين قد افترينا على الله كذبا وكنا به ملتكم ما نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا إن شاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين وقال الملأ الذين كفروا من قوم اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون فأخذهم الرجفة واتبعوا في دارهم جاثمين الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونشهد لكم فكيف آسى على قوم الكافرين وما أرسلنا من قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرون ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة ضعفوا وقالوا قد مس آبانا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون أفمن أهل القرى يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون ومن أهل القرى يأتيهم بأسنا وهم يلعبون أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون أولم يأتي الذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء أصبنا من ذنوبهم ولا طبعوا على قلوبهم فهم لا يسمعون وتلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسل بالبينات وما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين ما وجدنا لأكثر من عهد ووجدنا أكثرهم لفاتنا ثم بعثنا من بعد موسى بآياتنا فرعون عليه وظلموا بها فانظروا كيف كان عاقبة المفسدين وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين حقيق على أن لا أقول على الله إلا الحق وقد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل قال إن كنت جئت بآية فأخذي بها إن كنت من الصادقين فألقاه عصاه وإذا هي ثعبان مبين ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين قال الملأ من قومه فرعون إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من الأرض فماذا تأمرون قالوا أرجع وأخاه وأرسل للمدائن حاشرين يأتوك بكل ساحر عليم وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين قال نعم إنكم لمن المقربين قالوا يا موسى إما أن تلقى وإما أن تكون نحن الملقين قال ألقوا فلما ألقوا هذا سحر فألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم وأوحينا إلى موسى أن ألقي عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبدل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون قال فرعون وآمنت به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها وسوف تعلمون لو قطعنا أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لنسلمنكم أجمعين قالوا إنا إلى ربنا منقلبون وما تنقم منا إلا أن آمنا برب آيات ربنا لما جاءتنا ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك قال سنقتلك أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون قال موسى لقوم استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا من بعد ما جئتنا قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم بالأرض فينظر كيف تعملون ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى وهم معه ألا إنما طائر من الله ولكن أكثرهم لا يعلمون وقالوا ما تأتينا به من آية لتسحرنا بها وما نحن لكم مؤمنين فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات واستكبروا وكانوا قوم مجرمين
ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عن الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل ولما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل ما بالغوه إذا هم ينكثون فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا وتمنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون وجاوزنا ببني إسرائيل البحر قاتوا على قوم يكفون على أصنام لم قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنهم قوم تجهلون إن هؤلاء مدبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون قال غير الله يبغيكم إلها وفصلكم من العالمين وإذا نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم يستحيون نساءكم وفي ذلك بلاء من ربكم عظيم ووعدنا موسى 30 ليلة وأتممنا ب10 وتمت ميقات ربي 40 ليلة وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي مثلي لي ولا تتبع سبيل المفسدين ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال ربي أرني أنظر إليك قال انظر عني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى رب الجبل جعله دكا وأخر موسى صاعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين قال يا موسى إني اصطفيتك قال الناس برسالاتي بكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين وكتبنا له من الألواح بكل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء وخذها بقوة وأمر قومك يأخذها بأحسنها وسأريكم دار الفاسقين سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنون بها وإن يروا سبيل الرشد ولا يتخذوا سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا غافلين والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة بتت أعمالهم يجزون إلا ما كانوا يعملون واتخذ قوم موسى من بعدهم من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين ولما سوقد في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين ولما رجع موسى إلى قومه غضبان آسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجر إليه قال ابن إن القوم استضعفوني وكانوا يقتلونني قال لا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين قال رب اغفر لي ولأخي وادخلني في رحمتي وأنت أرحم الراحمين الذين اتخذوا العجل فأمسينا لهم غضب من ربهم وذلة بالحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح في نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون واختار موسى قوم 70 رجلا لميقاتنا ولما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي تهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء وأنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك قال عذابي يصيب بمن أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فاكتب فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون والذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم بالتوراة والذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويحلون الطيبات ويحرمون عليهم الخبائث ويدعون مثلهم والأغلال التي كانت عليهم الذين آمنوا به وغروا ونصروا واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه ولعلكم تهتدون ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق ويعدلون ما يقطعنهم 12 أسباط أمما وآذي وحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربا وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم ما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون إذ قال لهم وإذا قيل لهم اذكروا هذه القرية وكلوا من هذه وقولوا حدة ندخل الباب سجدا نغفر لهم وطيئات ونزيد المحسنين وبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون واسألهم من القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت ذات حيتانهم يوم سبت شرعا ويوم لا يستثبتون لا ذاتهم وذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون
وإذ قال أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا وقالوا معذرة إلى ربهم لعلهم يتقون فلما نسوا ما ذكر به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين وإذا أذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم وقد دانهم في الأرض ومنهم الصالحون ومنهم دون ذلك وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون هذا الأدنى ويقول سوف لنا وإن يأتي مرض مثله يأخذ ولم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه وللدار الآخرة خير الذين يتقون أفلا تعقلون والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المسرفين وإذا نتقنا الجبل فوقهم أنه ذلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون وإذا أخذ ربك من بني آدم من ظلم ذريتهم ما شهدهم على أنفسهم ألست بربهم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا على اليوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين أو تقول إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعد فتهلكنا مما فعل المبطلون وكذلك نفسر الآيات لعلهم يرجعون واتلو عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها واتبعه الشيطان وكان من الغابين ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد واتبعه هواه مثله كمثل الكلب إن تحمل عليه أو تتركه ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا من كانوا يظلمون ومن يهد الله والمضل ومن يضلل فما له فأولئك هم الخاسرون ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا والجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك الأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون ولله الأسماء الحسنى فادعوا بها وذروا الذين يلحدون بأسماء يجزون ما كانوا يعملون أمن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدهم متين ولم يتفكروا ما بصاحب من جنة إن هو إلا نذير مبين أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض ما خلق الله من السماء من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم نبي حديث بعده يؤمنون من يدري الله فعلى هادي ويذرهم بدنيان بيامن يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك خفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني سوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون والذي خلقكم من نفس واحد وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين فلما آتاهما صالحا جعل له شركاء في ما آتاهما فتعالى الله عما يشركون أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون وإن تدعوهم من الهدى لا يتبعوكم سواء عليكم دعوتموهم أم أنتم صامتون إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم وليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يمشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم ثم كيدوني فلا تنذرون إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهم يتولى الصالحين والذين تدعون من دون الله يستطيعون نصركم وعلى أنفسهم ينصرون وإن تدعوا إلى الهدى لا يسمعون وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون خذ العفو وأمر بالمعروف وأعرض عن الجاهل مما ينزغنك من الشيطان فاستعذ بالله إنه سميع عليم وإن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون فإخوانهم يمدون لهم في الغي ثم لا يقصرون وإذا لهم تأتيهم بآية قالوا لولا جئت بيتها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون واذكر ربك في نفسك وتضرعا
وخيفة ودون الجهر من القول بالغضب والآثار ولا تكن من الغافلين إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون